اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسله ديال الفيديوهات ديال الموديل ديال الاوتوماتيك. مرحبا بكم في اخر تمرين في لا بريسيزيون قبل ما نمشيو لا رابيديتي. مرحبا بكم في هذا هو لينونسي ديال التمرين ديالنا. اون كونسيديري لو سيستيم دو فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل توجور. نشوفوا اش من فونكسيون دو ترانسفير اش من بوكل فاش تعطات لينا اون بوكل اوفيرت سويفون G de P égale K sur P plus 3 tout au carré avec K il est supérieur à 0. L'énoncé ديال التمرين ديالنا ولا الكيستيون ديالنا اون بلاص لو سيستيم. هاد السيستيم ديالنا بلاص دون ان بوكل ا روتور يونيتير. علاش اسيدي؟ حيت مزال نكملوا بعد التمرين يونيتير. ديتيرميني هو هاد الكيستيون ديالنا ديتيرميني لا فالور ديال كا كي اسيوري او سيستيم اون بوكل فيرمي ان ليرور دو بوزيسيون. واحد ليرور دو بوزيسيون ايغال ا 5%. مزيان تعطات لينا لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفيرت. ها هي مزيان. الكيستيون شنو هو؟ بغينا لا فالور ديال كا كي اسوسيي ا لا فالور ديال ليرور دو بوزيسيون ديال اللي هو 5%. مزيان. كيفاش غادي نديرو؟ اول حاجه كملاحظه نسيت ما قلتهاش لكم في البروميير فيديو، بالنسبه ليرور سوا ليرور دو بوزيسيون سوا دو فيتاس ديما كنخدموا على واحد لا فونكسيون اللي هي لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي. ما عمرنا كنخدموا بواحد لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفير، دائما كنخدموا لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي. مزيان. دونك هذا هو لينونسي ديالنا. قال لك اسيدي عطيني لا فالور ديال هاد كا كي اسوسيي ا لا فالور ديال ليرور دو بوزيسيون اللي قالها 5%. دونك غادي تطبقوا العلاقه ديالكم افون دابليكي لا ريلاسيون دي ليرور دو بوزيسيون. il faut d'abord déterminer la fonction de transfert en boucle fermée et après on fait un calcul des règles et après on déduire la valeur de K qui est associée à la valeur de l'erreur qui est égale à 5%. دونك هذا هو لينونسي ديال التمرين ديالنا. نشوفوا التمرين وقفوا الفيديو بعدا ديروا واحد ليفور باش تجاوبوا على التمرين ومن بعد نونسيو الفيديو باش تشوفوا التصحيح ديال التمرين ديالنا. مزيان. دونك نكتبوا هنا المعطيات اللي عندنا. دونك السيستيم ديالها راه باين elle est placée dans un boucle à rotor unitaire. علاش هادشي البوكل روتور يونيتير هادي مهمه باش نديرو الديدوير مباشره ديال لا فونكسيون دو ترانسفير بوكل فيرمي الي ديال لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفير. مزيان. دونك لينونسي ديالنا اللي هو موين دونك ايبسيلون دو بي ايغال ا 5%. دونك ايغال ايبسيلون دو بي لا فالور بريسيز شنو هي؟ حيت لا فالور اللي كنا كنخدموا بها هي هذيك لا فالور sans la pourcentage. ما فيهاش لا pourcentage. دونك باش نحولوا على هذه لا فالور نورمال دونك اشنو غادي نديرو؟ نقسموا في المية. الا قسمنا هنا ب 100 دونك غادي نزيدو نحيزو واحد الفاصله بجوج ديال المرات. دونك ها واحد ها جوج دونك 0.05. دونك هذه هي لا فالور ديال ليرور ديالنا. الوغ نمسحو دابا لينونسي ديال التمرين باش تكون عندنا واحد ليسباس باش نجاوبو على ليكزيرسيس ديالنا. Bravo. Donc, bien. Première chose, la fonction de transfert en boucle fermée. Donc, égale G de P sur 1 plus G de P qui est égal à combien? K sur P plus 3 tout au carré plus K. Donc, il y a la fonction de transfert en boucle fermée. Deuxième chose, شنو غادي نديرو؟ غادي نابليكيو مباشرة لا غولاسيون ديال ليرور دو بوزيسيون. لا غولاسيون ليرور دو بوزيسيون يقال لكم ايبسيلون دو بي ايغال ليميت ديال بي فير زيرو ديال اش؟ ديال 1 ناقص اش دو بي. هذه هي. وكنعرفو شنو هو لينونسي ديالنا في التمرين. عطات لينا ليرور ايبسيلون دو بي لا فالور ديالها هي 0.05. دونك هذه هي لا فالور. مزيان. دونك اشنو غادي نديرو دابا؟ نعوضو اش دو بي بلا فالور ديالها ليكسبريسيون ديالها اي ابخي نشوفو واش نشوفو لا فالور ديال كا كي اسوسيي لهاد ليرور. دونك عندنا ليميت ديال بي فير زيرو ديال واحد ناقص هاد لا فالور ليكسبريسيون بي بلس 3 او كاري بلس كا ايغال 0.05. دونك نحسبوا ليميت ديالنا كما لقينا بي غادي نعوضوه بصفر. دونك هنا صفر. دونك شحال غتبقى لينا؟ بقى ليا واحد ناقص كا. هنا هاد ليكسبريسيون كلها لا ما مشاتش. هاد ليكسبريسيون ماشي كلها مشات. بلس
3 حيت هذه هي اللي مشات بي ايكال صفر، دونك هذه مشات صفر. دونك اشنو غتبقى لينا؟ تبقى لي 3 اوكار اللي هي 9 بلس ك، دونك ايكال 0.05. الوغ الي دير هاد ليكواسيون ان شاء الله. عندنا واحد المجهول هو اللي عندنا هو ك، صافي. دونك غادي نجبدو دابا ديال ك. دونك اشنو غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نحاولوا نوحدوا المقام هنايا. غادي نوحدوا المقام، هي نوحدوا المقام بعدا، ومن بعد نديروا الكالكيل ديالنا. ملي نديروا واحد القضيه اخرى غادي غنديو هذا لهاد الطرف الاخر، غنديو هذا لهاد الطرف، غنديو واحد لهاد الطرف، ومن بعد نديروا الكالكيل ديالنا، صافي. دونك غادي نجيبوا هذا لهنايا هاد الطرف، غادي نديرو نخليو هاد ليكسبريسيون. دونك غادي تولي عندنا موان ك سيغ 9 بلس ك ايكال كومبيان؟ ايكال هاد واحد غادي نديو لهاد الطرف، دونك غادي تولي عندنا 0.05 ناقص 1. دونك ناقص مع ناقص، دونك هادي ليكسبريسيون ديالها شحال؟ دونك عندنا 0.05 مقسوم على 1، دونك ايكال 0.05 ناقص 1، دونك ناقص 0.95 مع هاد الموان. دونك هاد الموان مع هاد الموان غادي تمشي، دونك غادي تولي عندنا ك سيغ 9 بلس ك ايكال 0.95. دونك شنو غادي تولي عندنا هنايا؟ ولا كان حسن ندير واحد القضيه، حيت هنا غادي نتربجو يا خوان. كنستسمع على الصداع ديال الموريندار. المهم خليوني حتى التعبير ديالنا، خليوني التعبير اللي لقينا هنايا 0.95، حيت بانت لي واحد الملاحظه هنايا. كون درنا واحد القضيه، كون وحدنا المقاميه الا درنا التوحيد ديال المقام شحال تولي عندنا 9 بلس ك ناقص ك. هاد ك غادي تسامبليفا وغتبقى لك هنا 9 على 9 بلس ك، وغادي تكون عندك سهوله باش تخرج ك. ولكن لا ميم شوز، كون وحدنا المقام هنا ولا درنا لا ميم شوز، دينا هاد واحد الجهه بدلنا الاشاره، دونك شحال غتولي عندنا هنايا؟ دونك غادي ديروا لا ميم شوز متكتفي. المهم تكون الكالكول ديالك يكون صحيح. دونك اشنو غادي ندير؟ دونك هذا في هذا ايكال هذا في هذا، دونك غادي تولي عندنا ك ايكال ك فوا 1 ايكال 0.95 فاكتوريال 9 بلس ك، دونك ايكال كومبيان؟ دونك عندنا ك ايكال 0.95 مضروب في 9، دونك غتعطيك 8.55 بلس 0.95 ك. مزيان. دونك نمسحو هنايا باش تبقى عندنا ليسباس، نمسحو هنايا. مزيان. دونك اش غتولي عندنا؟ دونك ك نحاولوا نجيبوا هاد ك 0.95 كنجيبوا هذا الطرف ونعملوه بك، دونك غتولي عندنا ك فاكتوريال 1 ناقص 0.95 ايكال كومبيان؟ ايكال 8.55. الوغ اونفان عندنا ك ايكال 8.55 على 1 ناقص 0.95. دونك نديرو الكالكول ديالنا 8.55 على دونك 1 ناقص 0.95 ايكال 0.5، دونك ايكال عندنا 8.55 مقسوم على 0.05، دونك ايكال 175. دونك la valeur de k qui est associée à la valeur de l'erreur de position égale à 5%. هي لا فالور ديال ك كي اسوسي لهاد لا فالور ديال ليرور بوزيسيون. يا خوان كنتمنى بلي الطريقه كانت واضحه، التمرين كان واضح، ما كان حتى شي اشكال. لا عندكم شي اشكال خليو لينا دائما الاشكالات اللي عندكم ولا دي بروبليم اللي لقيتو في التمارين ديالكم ولا داكشي اللي كنشرحو ما فهمتي شي حاجه، خليو لينا الكومونتير باش الا كانت شي حاجه اللي هي مهمه خاص باش تفهم باقي نعاودو شي فيديو ولا نديرو شي حاجه اخرى جديده. اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع لا رابيديتي.